السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة من البروجي ديالنا اللي هو رياكت سوشيال نتورك. في الجزء السابق كنا زدنا لي فونكسيون، بعض لي فونكسيون اللي عندهم علاقة باليوزر. في هذا الجزء هذا غادي نشوفو نتستاوهم ونعرفو واش داكشي اللي زدنا خدام او لا. فبعدا انا تيليشارجيت واحد ليماج هي هادي، سميتها user.png. تيليشارجيتها غير من جوجل، دخل غير جوجل دير يوزر ايماج غادي يعطيك، اختار لي زيماج غيعطيك هادي عادي، هزها وحطها عندك هنايا في الدوسي اللي هو ايماج. هاد الدوسي هذا باش هنايا الا ما كانتش عنده ليماج اليوزر غادي يريتورني لنا هاد اليوزر user.png. دابا غادي نديرو لي روت ديالنا، نزيدو بعدا لي روت يوزر في الروت. فعندنا اول روت اللي فاسبق وزدنا بعدا دي روت، وزدنا هاد create user get user sign in و sign out. فغادي نزيدو get all users. فغادي نجي لهنايا كوبي هاد الروت هذا نزيدو هنا، وغنقول api users، وهنايا users، وهنايا غنقول get all users. فهو اوتوماتيكيا غيدير لها الامبورت هنايا، ها هي. فما تنساش دير الامبورت اليوزرز من الكونترولر اللي هو يوزر. من بعد غادي ندوزو للروت رقم جوج اللي هو الروت ديال الموديفيكاسيون. فهو غادي يكون فماشي هذا اللي بغيت نكوبي، فغادي نبعد هذا شويه لتحت. بغيت نكوبي هذا اولا راني لا ما درتوش كوبي صافي. هنا غادي نديرو بوت حيت غادي نموديفيو، وهنايا كنقول يوزرز وكنصيفط اليوزر اي دي حيت غادي نحتاجو اليوزر اي دي. كنقول يوزر اي دي، ومن بعد سيدي ملي غنعطيو اليوزر اي دي فخصنا نخدمو بالميدل ويرز. فخصنا يكون الريكواير ساين ان اللي راه سبق وجبناها هنايا، ها هي. وخصو حتى تكون عنده ايضا لوتوريزاسيون اللي هي الفونكسيون اللي سبق وزدنا في اليوزر كنترولر هنايا. سبق وزدنا هاز اوتوريزيشن، ولا زدناها في الاوت، ولا زدناها هنا، زدناها في الاوت اون كنترولر. هادي هاز اوتوريزيشن، هو خصو يكون هذاك اللي مكونيكتي البروفيل الاي دي ديالو هو نفس الاي دي ديال اليوزر اللي غنريكوبيريو بالاي دي اللي غنصيفطو هنايا. هاد الاي دي هذا باش تيكزيكوتا هاد جيت يوزر باي اي دي وتزيد لنا اليوزر في في الريك بوان بروفايل، فخص الاي دي ديالو يكون هو نفس الاي دي. فإلا ما كانش نفس الاي دي غيعطينا نو اوتوريزي، كان نفس الاي دي غادي نيكست هي دوز كما قلنا. فين غيدوز؟ غادي يدوز الفونكسيون اللي من بعد اللي هي ابديت يوزر. ما تنساش دائما كما قلت لك الامبورت هنايا. دابا درنا بوتس وغادي نزيدو ابديت يوزر وغنزيدو ديليت يوزر. فتقريبا نفس الشيء. غادي هنا غنبدلو بلاصه بوت غنديرو ديليت. خصو يدي لنفس الروت اللي هو يوزر اي دي، ويكون الريكواير ساين ان وهاز اوتوريزيشن، وعاد اكزيكوتيو الفونكسيون اللي هي ديليت يوزر. ودائما الامبورت كما قلت لك حيت هو راه كيدير اوتو امبورت، دائما دير الامبورت للفانكشنز اللي زدنا. فدابا سيدي غادي ندوزو للتيست. شوفوا غادي نحيدوها ما عندنا ما نديرو بها. دابا ندوزو سيدي للتجربه. فقلنا اول حاجه هي get all users، هي هادي api users. فغادي نتيستيو بعدا الاولى api users. فإلا درنا send فشنو قالك هنايا not كان not put api user، حيت هنايا راني داير put دير get دير send continue.
فهما اليوزرز. عندنا اليوزر رقم 1 الصمدي، اليوزر رقم 2 تا هو الصمدي. هذا ايميل وهذا جيميل. ف كنظن نديرو require sign in حتى اليوزرز get all users خصو حتى يكون كونيكتا عاد يريكوبيري لنا اليوزرز كاملين. حسن، حيت من بعد راه خص حتى نتكونيكتا عاد نشوف اليوزرز، عاد يكون عندي الحق انني نشوف اليوزرز. فراه ديجا حنا مصيفطين هنايا البيرر، ها هي التوكن ديجا مصيفطينها. الى عاودنا درنا السند ما كونتينيو فهو كيعطينا نفس النتيجة. دابا سيدي غادي ندوزو نتيستيو الابديت. الابديت اللي هي هادي، فين هي الابديت؟ بوت، ها هي بوت. فعندنا الاب بي اي يوزرز واليوزر اي دي، وقلنا خصو يكون require sign in و has authorization وعاد نموديفي. فغادي نجي لهنايا لها هنا عندنا اب بي اي، قلنا يوزرز سلاش يوزر اي دي سلاش، وغادي نجيبو اليوزر اي دي وهذيك اللي درنا فيها الساين ان. فخصني نقلب على وحده هنا فيها الاوت. فإلا كنت خدام بالادفانسد ريست اب بي اي فهما كلهم كاع لي روكيت اللي كدير هما كاينين هنا. فهي الاب بي اي اوت هي هادي. فخصني نريكوبي، فنعاود نتكونيكتا مرة أخرى ونريكوبيري الاي دي ديال اليوزر، فهو هذا الاي دي. وغنجي لاخر روكيت درت اب بي اي يوزرز ولا هادي، نشوف فين هي تلفتها كاع هاديك. فماشي مشكل، نعاودو نموديفيو اي وحده. هادي اب بي اي يوزرز سلاش يوزر اي دي هو هذا، وغنديرو بوت، ها هي بوت. وإلا درنا بوت خصنا نصيفطو قلنا حتى التوكن، حيت دابا راني عاود تكونيكتيت فالتوكن راه تبدلت. التوكن نعاود نتكونيكتا مرة أخرى. دابا تخلطو عليا قوة اليو ار ال. فغادي نهز التوكن هادي، حيت دابا عاودنا تكونيكتينا وهي اللي غنزيدوها هنايا مور هاد اليو ار ال هادي. التوكن تبدلت، فإلا صيفطنا هاديك التوكن القديمة غيعطينا ايرور. دابا درنا بوت وفي البادي، حيت حنا غادي نحتاجو نصيفطو ليماج، غادي نديرو دابا هنا في البادي ملتي بارت فورم، فهمتي؟ حيت حنا غادي نديرو نموديفيو ليماج. الا جيتي لهنايا الكونترولر هادي هنايا، فغادي في الابديت يوزر راه غنصيفطو ليماج، فنديرو الموديفيكاسيون ديال ليماج هنايا. داكشي علاش حنايا، حيت الا درنا جيسون ما عندناش كيفاش نديرو نصيفطو الفيشي. فحتى الا كنتي خدام ببوستمان حتى هو راه فيه في البادي دير ملتي بارت فورم داتا، غادي يعطيك نفس الشيء. وهنا غادي نزيدو بعدا نزيدو التكست، مثلا نموديفيو مثلا موديفيو الايميل، نموديفيو المود باس، غير باش تاكدوا بان كلشي راه كتموديفيا. شنو اخر؟ ونموديفيو النيم. كنظن هادشي اللي كيريتورني، هادشي اللي عندنا فشنو عندنا. نعاود نمشي لليوزرز، حيت انا راه بديت كنعيا. الا شفتيني دابا الصوت بدا كينقص، عرف بانه راه لا فاتيك صافي بديت كنعيا. هنايا عندنا الصمادي النيم والايميل صافي، ونموديفيو حتى الباسورد. بالنسبه للشي الاخر غيبقى هو. فعندنا اول حاجه غادي نعزلو ليماج اللي غادي نصيفطوها لليوزر. ننزلو شي ايماج من هادو، مثلا هاد ليماج ديال هاد الثعلب. ف كنظن من بعد ماشي من بعد نقدروا نزيدو تيست بحال هادي، راه فيها 178 كدا شي. من بعد نقدروا نزيدو التيست ديال ليماج ما تكونش كبر من واحد، يعني الحجم ديالها ما يكونش كبر مثلا من 2 ميغا ولا، فهمتي؟ باش ما تعمرلكش لا باز دو دوني. هنايا غادي نزيدو الفيلدز، مثلا نيم نبدلوه نديرو مثلا حليم العلوي. وهنا مثلا في الايميل تا هو نبدلوه نديرو حليم ايميل
.com و الباسورد نديرو 1 2 3 4. فغادي غادي نبدلو هاد الاي دي هذا، غادي نحيدو غير اف، غير نتيستيو واش غيعطينا هاد الايرور هادي اللي هنايا. ايرور اللي حنا باش تيستينا هاز اوتوريزيشن، كيما قلتلك خص اليوزر الاي دي ديالو يكون هو نفس الاي دي ديال هذاك اللي مكونيكتي. فحنا حنا حيدنا داك الاف، فهنا خصو يقول لنا بان الاي دي ماشي هو بحال فهنا درنا هنا، فهو قالك ايرور اللي كاينه هي الاوبجيكت اي دي، فهي فاليو الاي دي ماشي بحال فهمتي داكشي علاش. ومن بعد غنديرو هاد لي جيستيون ديرور، غادي نموديفيوهم وغادي نشوفو داك الساعات في الفونت اند غادي نريغلوهم. فغادي نعاود نردلو الاف ديالو اللي كانت من قبل وغادي نصيفط دابا. فدابا الا صيفطنا قالك ساكسيس، فانت كيف كتشوف النيم ولا سميتو حليم العلوي والايميل حليم email.com. ولكن ليماج ما عرفتش واش تزادت ولا ما تزادتش، غادي نمشيو لهنا فين غنعرفو واش تزادت ولا ما تزادتش. ففين هو داك حليم، هذا الصمدي وهذا الصمدي. فغادي نعاود كاين هنايا واحد البوطون، معرفتش واش كيبان لك ولا لا، ماشي ريسيت، كاين واحد البوطون ديال نديرو غير فايند كاع وغادي يعاود يعطينا نفس فين هذا الصمدي هذا حليم. فهنا ليماج ما كايناش، يعني ليماج ما دازتش. فعرفتي علاش ليماج ما دازتش؟ ليماج ما دازتش فغادي نعاود نرجع لهنا للكونترولر. كنظن ليماج ما دازتش حيت السميه خصها تكون ايماج. شتي علاش ما دازتش؟ انا راني غلطت، ما عطيتش السميه. الا لاحظتي هنايا الفايل نيم نعطيه ايماج، شتي علاش ليماج ما دازتش؟ نسيتها. فدير هنا ايماج في الفيلد نيم دير ايماج، حيت هو هنايا راه كنتيستيو عليها، كنقولو if file.image الا كانت عندنا ليماج كناخدوها. فهو دابا تيستا هنا ما لقاش ليماج وهو يدوز. انا حيت انا استغربت كيفاش موديفيه بالزربه، حيت هو مع ليماج غياخد واحد شويه د الوقت على ما يتيليشارجي ليماج. فإلا درنا دابا الساند انت شوف دابا راه واخد الوقت اكثر من المره اللي فاتت. المره اللي فاتت داز الطايره تي، هو دابا هو عاد سالا ولاني غيتبلوكا لي هنايا. عرفتها حتى علاش غيتبلوكا؟ حيت ليماج بينير وهاد الادفانسد ريست اب بي اي ما كيسيبورتيش انه ترد، انه لا بي اي ترد واحد الكونتوني اللي هو كبير، فعرفتو بانه غيتبلوكا. فإلا جينا لهنايا ودرنا فايند غادي نلقاو بان ليماج تزادت. فعلى ما يعطينا فين هو هذا، فما عرفتش علاش ما عطيش هنا ليماج. هنا السالت هذا اليوزرز فين هو هذا حليم هذا، كاينش هنا ليماج. ها هي ليماج لتحت شتيها، هو اوبجيكت. الكونتنت تايب اللي قلتلك هو التيب ديال ليماج، التيب ديالها ايماج سلاش بي ان جي. هو هذا الكونتنت تايب اللي هضرنا عليه هنايا اللي موديفيناه هنايا، فكياخد التيب ديال ليماج اللي ديجا راه زيدناه في الموديل. وهنايا كياخد الباط. فإلا شفتي هنايا الباط فين داك اللعيب دابا هذا خصني نسدو نعاود نفتح حيت تبلونطا. عرفتي علاش تبلونطا؟ حيت ليماج ها هي كيف كتشوف ليماج بينير، فهو ما كيسيبورتيش انه واحد الحجم ديال واحد العدد محدود ديال لي كاركتير، هو التيب ديالها باينري بينير شتي. فهكذا ليماج كتونريجيسترا. فاحنا دابا الا بغينا نروتورنيو ليماج ديال هاد اليوزر هذا غادي نجيو لداك الروت. فنعاود نفتح هذا كما قلت لك دابا تبلونطا، وغندير واحد بوز نشرب غير واحد كاس الماء على ما يفتح ونعاود نرجع. فغادي نديرو نرتورنيو ليماج كما قلت لك ليماج ديال اليوزر. فإلا بغينا نتفاداو هذا الاشكال ديال انه فاش نموديفي تبلونطا لي هنايا، فغادي نجي هنايا فين هادي الابديت يوزر. باش نموديفيو حتى ليماج غادي نديرها undefined. هنايا ايماج غادي نديرها undefined باش يريتورني لي
غير الشي الاخر ليماج ما يرجعش، حيت راه ديجا حنا عندنا الفونكسيون ديالنا اللي كنريتورنيو بها ليماج اللي هي هاد فين هي get user photo ولا user image اللي بغيتي تسميها بها باش غادي نريكوبيريو ليماج باش بلا ما يبقى يتبلونطا لنا هذاك ادفانسد ريست ا بي اي. ولكن مازال انا كنظن مازال ما زدتهاش هنايا، غادي نزيد واحد الميثود وحده اخرى نسميها user سلاش فوتو روت ماشي ميثود user سلاش فوتو باش نريكوبيريو ليماج ديال اليوزر. وهنايا الريكواير ساين ان غنخليها، وهنا غنقول كات شنو سميتها كات يوزر فوتو. هادي هي ما تنساش دير لها الامبورت هي هنايا. فدابا غادي نتيستيو هاد الروت هذا اللي زدنا دابا يوزر فوتو. كنظن وقيلا خصني نزيد حتى الاي دي. انا نشوف نتاكد عندي هنايا حيت انا نسيت واش حتى الاي دي واه ضروري خصنا الاي دي. هنايا يوزر فوتو سلاش ضروري ما خص اليوزر اي دي حيت بيه باش كنريكوبيريوها. هنايا الا جينا لهنا فين هي داك كات يوزر فوتو هادي ضروري ما خصنا هنا نصيفطو حيت كنريكوبيريوه من ريك بوان بروفايل ضروري ما خصنا الاي دي ديالو. فهو زدنا هنا الاي دي. فدابا غادي نتيستيو ونشوفو إلا جينا لهنايا ودرنا يوزر سلاش فوتو فغادي نصيفطو نشوفو شنو غيرد لنا. فهي شتيها هي هادي ليماج اللي رجعت حيت راه موديفيناها. إلا بغينا نريتورنيو الاخرى حيت هذا اللي هنا هاد الصمدي ما عندوش ليماج، فإلا درنا هكدا وجينا وزدنا هنايا صيفطنا هاد الاي دي هذا فغادي يريتورني لنا هادي. كيف كتشوف هادي ليماج بار ديفو اللي غتكون عند اليوتيليزاتور، والاخرى ليماج اللي زدنا اليوزر اللي زدنا فاش موديفينا اليوزر. دابا غادي نتيستيو اخر واحد اللي هو الدالات يوزر. فغادي للروت هو يوزرز سلاش يوزر اي دي. فغادي نجي لهنا غادي ندير هنايا يوزرز اس غنحيد هاد الفوطو. وهنايا غادي نديرو دالات حيت غادي نسوبريميو. فإلا سوبريمينا دابا شنو غيعطينا ايرور. علاش ايرور؟ حيت شتينا ما مافيشي والو. لا لأن السيرفر راه خدام. علاش طومبوريلي؟ غادي نعاودو نرديماريو السيرفر واقيلا وقع فيه شي اشكال. هو خصو يعطيني ايرور. عرفتي علاش؟ حيت انا راني هنا كنسوبريمي الاي دي ديال اليوزر اللي ماشي الحساب ديالي انا ماشي الحساب ديالي. حيت حنا هنا راه دايرين هاز اوتوريزيشن. هو خص الاي دي ديالي انا باش ديال اليوزر اللي انا اللي مكونيكتي خصو يكون نفس الاي دي ديال داك اليوزر اللي كنسوبريمي. يعني كنسوبريمي الحساب ديالي ماشي كنسوبريمي الحساب ديال شي يوتيليزاتور واحد اخر. فنعاودو نصيفطو فعطانا نفس المشكل كراشز. هو كاع ما كيعاودش. ما عرفتش علاش ما كيعطيش الايرور هنايا. كيقولك بانه راه المهم ماشي مشكل واخا ما عطاناش. غادي نعاودو نتيستيو هنايا فين هي داك دالات يوزر. ها هي هادي داك بون بروفايل. حيت كندوزو مباشرة لا سوبريسيون. ما نقدروا نتيستيو نقولوا الا ما كانش اليوزر. لا ماشي مشكل صافي معليش. المهم خليو الايرور لا جيستيون ديالو نخليه بوحدها. دابا غادي نسوبريميو الحساب ديالنا حنايا. انا دابا اللي مكونيكتي فالحساب ديالي هو هذا هو الاي دي. غادي نجيو غادي نديرو هنايا فنشوف واش ديمارا السيرفر. ديمارا الا صيفطنا هايلي كيعطي ايرور. معرفتش علاش ا بي اي يوزرز.
فنشوف هنا الروت اللي هو سيدي ابي يوزرز واليوزر اي دي والريكوير ساين ان وهاز اوثورايزيشن ودالت. علاش ما عرفتش علاش كيقول لك كراشز هي ابي اي سلاش يوزرز واليوزر اي دي. فنشوفو هاد يوزرز هادي نشوفو نتستيو هذا بوت. نشوفو جيتس هادي اللي كيريتورني اليوزرز نعاودو نتستيو واش. فهنايا هو لا ريبونس فيها 200. واخا هكداك دابا كيتبلونطا. الغلط اللي درت انا قبيله هو انني خليت داك ليماج فانا عرفتها وقلت غير نجرب ولاني ما عرفتو بانه غادي تبلونطا. هذا خطا انا درتو ماشي مشكل نقدر ندخلو له حتى من دابا غادي يبقى يمرضنا ديما هكذا. فهو دابا عاود رجعت تبلونطا. المشكل دابا خصني نحبسو. المهم غادي نعاود نشوف. فانا عاودت مسحت فخويت غير الهيستوري حيت بان لي بحال اللي عمر داكشي علاش بدا كيتبلونطا. ولكني فاش بغيت نعاود نتكونيكطا بنفس داك اليوزر فقال لي اوكين دوني تروفي يعني اليوزر ما كاينش. هذا دليل على انه ولكني كنظن بانه تسوبريما. فغنعاود نشوف هنايا نديرو فاين نشوفو شنو غيعطينا. واش تسوبريما؟ لا مازال بجوج بهم ما تسوبريما حتى شي واحد. فهو هاد حليم هذا عطاني صافي نسيت عطاني اوكين دوني حيت هاد حالي حيت راني بدلتلو الايميل حيت بدلنا الايميل والمود باس واقيلا درت فيه واحد جوج تلاتة ربعة والله ما عقلت. نشوف نديرو السند فالريكويست زيرو. السيرفر شنو قالك هنا؟ الباسورد نال. ها الباسورد كاين. لاش كاين شي ايرور شي حاجه. فنسيت كاع شنو درت في فواخا غادي نديرو الصمادي. وقيلا الاخر كنت ديرلو واحد جوج تلاتة ربعة ما كانش غادي نكريو حساب جديد ونهنيو السوق. فمازال عندنا نفس الايرور حتى هذا هنايا الرقم. فمشكلة وصلنا لهاد الدالات وهي تتعكس. فهادشي راه هكدا هادشي راه حنا كنقيلو فيه يوميا هكدا هادشي كاع ما يخلعكش. فهمتيني غنشوف ندير السند. فهو دابا 200 لاني قالك ايميل ومود باس انكوريكت. هاد كنوت سيت هيدرز غير حيت فاش كتكون شي ايرور كيعطيك داك كنوت سيت هيدرز ماشي مشكل كان ما تديش عليها. والله ما عقلت على المود باس واقيلا الصمادي واحد جوج كنسى لان المود باس عندي فيه مشكل. حيت كيلقى السيرفر وقف كيعطينا ايرور. هذا عاوتاني نديرو مرة اخرى. فدابا كنظن بان هذا هو المود باس اللي درت. ندير سند. فهو هذا المود باس هي التوكن هي هادي غادي نخدمو بها وغادي نزيدو نشوفو نزيدو واحد طاب واحدة اخرى فيها غادي نديرو لا سوبريسيون. فغادي نزيدو واحدة اخرى هنايا قلنا 127 27.0.0.1 سلاش اي بي اي. لا بعدا نسيت البور اللي هو 888 سلاش اي بي اي سلاش يوزرز وصافي. وكنحط الاي دي ديال اليوزر هنا وقلنا عندي هنايا الدالات هي هادي. وفي الدالات هنايا خلي هذا ماشي مشكل انا غادي نبدل الاي دي. هنا في الهيدرز خصني نزيد كما قلنا الاوتوريزيشن حيت راه اوتوريزيشن ضروري. وهنا البيرر كنعطيها الاخر توكن. وهنايا خصني نزيد الاي دي ديال اليوزر اللي هو هذا الاي دي هذا. فغادي نكليكي هنا على هاد موديفي غادي نهز هاد الاي دي هذا حيت دابا راني انا اللي مكونيكتي. انا اللي مكونيكتي بهذا الحساب هذا. فإلا سوبريميز دابا خصو يتسوبريمي. فإلا درنا السند فهو 200 قالك ميساج كونت سوبريمي. فإلا جينا لهنا ودرنا يوزرز إلا درنا يوزرز غيدير لودين
فهو تسبريما بقى حليم العلاوي. وأخيرا فغادي نوقف هنا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نزيدو آخر فونكسيون، آخر واحد كنظن نبقاو جوج ولا ثلاثة غنشوف. كاين اد فولوين و اد فولوور و ريموف فولوين و ريموف فولوور، فساهلين هادو دغيا غنزربو عليهم حيت نفس الكود اللي كاين في اد فولوور هو اللي في اد فولوين، غير كنبدلو من فولوين لفولوور. المهم داكشي ساهل ماشي شي حاجة. غادي نزيدوه في الجزء الجاي، ومن بعد ما نزيدوه نعم سيدي غادي نيكزيكوتيوه، يعني غادي نتيستيوه بأنه راه خدام. ومن بعد سيدي ما نتيستيوه غادي نساليو هاد الجزء الخاص بالباكاند، وغادي ابتداء من الجزء اللي مور الجزء القديم غادي ندخلو في الفرونت اند فنشوفو في الجزء القادم.